السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم يا أصدقائي؟ عاملين ايه الأخبار؟ النهاردة إن شاء الله هنشرح التاجز. هاجي هنا في التايتل أخليه تاجز، وبعد كده عندي أول حاجة في البودي هبدأ إن أنا أكتب الكود بتاعي. تمام؟ طيب، أول حاجة بالراحة كده سريعا عشان اتكلمنا فيها قبل كده إن أنا عندي أنواع تاجز زي ال H1 لغاية ال H6. طيب، من بداية ال H1 لل H6 تعالى نفتح هنا الجو لايف. إحنا دلوقتي عشان نكتب أي كلام في الموقع أقدر إن أنا دلوقتي أكتب كلام هنا زي ما كده زي ما أنا عايز وهلاقيه إن هو ظهر عندي، ولكن التاجز دول بيعملوا لي إيه؟ التاجز دول عبارة عن إن هما التعريف للموقع بتاعي أو للتكست اللي أنا هكتبه أو تنسيق الموقع بتاعي زي مسميات أساسية لازم إن هي تتكتب عندي. تمام، ما ينفعش إن أنا أخش أكتب كود على طول أو أكتب تكست على طول، لأن كده ده مش هيبقى اسمه كود، ده هيبقى اسمه تكست عادي جدا. تمام. طيب، عندي اول حاجه في التاجز حاجه اسمه ال H1 لغايه ال H6 زي ما احنا شايفين دي المقاسات بتاعته. تمام. طيب، حد هيقول لي هو واخد ستايل ازاي او إيه الديزاين اللي معمول دوت؟ انا هنا ما كتبتش غير التاج بس. هقول لك تعالى هنا في البراوزر. تمام، تعال نكبر شويه. لو دوست كليك يمين وفتحت الانسبكت او الديف تولز هنبدا نلاحظ حاجه. انا لو جيت شاورت على الاليمنت دوت هلاقي ان ال H1 واخد ستايل ديسبلاي بلوك وفونت سايز 2 اي ام ومارجن وفونت ويت. انا ما عملتش كل ده، ولكن زي ما قلنا قبل كده ان التاجز عندي هم اول ما عملوا ال HTML عمل لك التاجز قبل ما يكون في CSS خالص. عمل ان التاجز دي واخده شويه بروبرتي خاصه بيها ما اقدرش ان انا ازود عليها او اعدلها طول ما انا في ال HTML، ولكن اول ما اخش مرحله ال CSS اقدر ان انا اكبر الفونت واصغره براحتي زي ما انا عايز. تمام. طيب، بعد كده عندي من ضمن الحاجات الفقرات النصية او الباراجراف. تمام. انا دلوقتي لو جيت كتبت هنا بي دوت يعني باراجراف تكست عادي جدا. لو جيت كتبت جواه هلو احمد how are you. مم. تمام، هيظهر لي هنا عادي جدا. الباراجراف من ضمن خصائص بتاعته ان هو بيبقى بلوك، وهنفهم يعني ايه العنصر بلوك وعنصر اونلاين احنا اتكلمنا فيها قبل كده، بس انا هشرحها من الاول تاني عشان من هنا هنبدأ التاجز كلها. تمام، العنصر بلوك اللي بياخد ويتس 100%، اللاين اللي بياخد على قد الكونتنت. يعني ايه؟ تعالى هنا انا هعمل حاجه ما تركزش فيها ولكن ده ستايل، وهقول له هنا باك جراوند كولر ريد مثلا. تعالى نعمل عنصر تاني انلاين زي السبان زي الباراجراف في التكست، ولو كتبت جواه مثلا هلو احمد هاو ار يو برضو واديته باك ستايل باك جراوند كولر بلو مثلا. لا مش ماشي، خليها اي لون تاني. تمام، هلاقي ان هو واخد فيت كونتنت على قد المحتوى بس، انما الباك جراوند كولر بتاعه الباراجراف واخد ويتس 100%. حتى لو كبرت الموقع هلاقي ان ده ويتس 100%. معنى كده ايه؟ العنصر البلوك بياخد الويتس على قد الموقع كله، بياخد ويتس 100%، انما العنصر الانلاين بياخد فيت كونتنت على قد المحتوى بالظبط. تمام، تعالى دلوقتي قلنا ان التاج ده لو انا عايز اجيبه يمين او شمال او في النص بنعمل ده ازاي؟ انا دلوقتي عندي حاجه اسمها الاين دي حاجه دلوقتي مش موجوده في ال HTML. هتلاقي حتى ان هو جايبها لك باللون الاحمر، بس لو طلعت هلاقي ان هلو احمد هاو ار يو جايه في النص. تمام، الالاين دي بتحكم فيها في الاتجاه بتاعي. لو قلت له في اي عنصر بتاعي قلت له والله الالاين بتاعي هيبقى مثلا، قلت له كوتيشن كده ليفت، او هو ليفت اصلا يبقى رايت. تمام، وجيت هنا بصيت هلاقي ان الكلمة دي راحت على اليمين. تعال نصغر سنة. تمام، ودي بقت في النص. طيب، احنا ما بقناش نستعملها دلوقتي علشان اصلا كل حاجة بقت في ال CSS، خلتنا نستغنى عن الكلام ده كله. دلوقتي عرفنا الباراجراف وعرفنا السبان، دي مجرد تاجز بقدر ان انا استخدمها عشان انسق الموقع بتاعي. تمام. طيب، كلام جميل. عندي بعد كده حاجة اسمها التاجز السترونج. يعني ايه التاجز السترونج؟ قبل ما نخش على السترونج تاج تعالى اوريك الكومنت بيتعمل ازاي ويعني ايه كومنت. الكومنت هتفتح قوس، بعد كده تدوس شيفت على واحد علامة تعجب، بعد كده تعمل داش داش، بعد كده مسافة داش داش، بعد كده تقفل القوس. تمام. طيب،
ماشي. دي طريقة كتابة الكومنت. الكومنت ده بستخدمه في ايه؟ بستخدمه ان انا دلوقتي عايز اكتب start strong tag او tags. تمام، هلاقي ان مفيش كلام من ده ظهر عندي في الموقع. ده كومنت ليا انا في الكود بتاعي، انا بس بفكر بيه نفسي بحاجة معينة. تمام. طيب كلام جميل. تعالى دلوقتي هنا نبدأ نشوف السترونج تاج وايه هما السترونج تاج، واصلا بقينا نستخدمهم ولا لا. تمام، انا عندي التاج اسمه بي سمول. البي السمول البي السمول بولد تكست. يعني ايه؟ لو جيت هنا بصيت هلاقي ان هو بولد تكست. طيب ولو لاحظت ان هو تحت السبان اللي هو جاي جنب سبان كونتنت، معنى كده ان السبان والبي السمول تمام دول ايه، او البولد تكست دول عباره عن ايه؟ عباره عن تاجز اللاين عشان جم جنب بعض. انما التاج البلوك زي ما احنا شايفين فوق الاتش 1 ده كله او الاتش ده كله بلوك بينزلوا تحت بعض عشان بياخدوا ويتس 100%. طيب عايزين نفصل ما بينهم، مع ان هم هنا مفصول ما بينهم برضو في طريقتين. اول طريقه وهي الصح ان انا باجي اقول له هنا عندي تاج اسمه بي ار يعني بريك لاين. التاج ده عبارة عن ان هو بيعمل لي سطر جديد وهمي انت مش شايفه، ما تقدرش تديله تنسيق، هو حاجة وهمية. كل ما تكتر في السطر هتلاقي ان المسافة هنا زادت اكتر. تمام. طيب كلام ممتاز. البي ار بقدر ان انا اعمل بيه ايه؟ بريك لاين. خليه كده يطلع فوق. تمام. طيب عندي تاج تاني زي البي السمول ده بالظبط اسمه سترونج. عندي تاج اسمه سترونج. تمام. ده سترونج تاج. ايه الفرق بينه وبين تاج تعالى برضو نعمل ما بينهم بريك لاين عشان ينزلوا تحت بعض ونقدر ان احنا نميزهم. ايه الفرق ما بينهم؟ مفيش اي حاجه، هو الاتنين بولد تكست. لو بصيت هنا ده بولد تكست وده برضو بولد تكست. تمام. هو الخصائص بتاعته ان التكست بتاعه يكون تقيل شويه. طيب بقينا نستخدمه؟ لا مش قوي والله يا صديقي. ليه؟ لان السي اس اس لما اتعملت غنتنا عن الكلام ده كله، خلتنا نتحكم في البولد كمان. بعد كده عندي نوع من انواع التاجز اسمه الايتاليك. تمام. طيب انا دلوقتي هعمل كومنت من غير ما اكتبه، يعني هعمل كده. طب ده اتعمل ازاي عشان برضو تكون عارف، ما تقعدش تو وتقول انا عايز اعرف الكلام بتدوس كنترول حرف الضاد. تمام، هتلاقي ان الكومنت اتعمل معاك. تمام. عندي حاجه اسمها الاتيكال تاجز. تمام، دول برضو تاجين بيعملوا ايه؟ بيميلوا لي الخط. عندي تاج الاي ده بيعمل ايه؟ بيميل لي الخط. طيب هلاحظ زي ما انا شايف برضو ان هو جه جنبه، معنى كده ان ده تاج انلاين مش بلوك. عشان اعمل علشان اقدر ان انا اعمل ما بينهم فاصل بعمل ايه؟ بريك لاين عشان ينزل عندي تحت كده. تمام. طيب الارتيكل تاج عندي تاج زيه بالظبط بيعمل نفس الحاجه اسمه اي ام. عندك هنا البي ار عشان يعمل بريك لاين. الاتنين بيعملوا لي ايه؟ بيميلوا لي الخط او بيخلوا لي ارتيكل زي ما احنا شايفين كده. تمام. طيب حلو قوي. دلوقتي لو كنت دخلت موقع او جريدة، ايه اللي بيحصل فيه؟ كنت زمان في المواقع القديمة او ما زالت دلوقتي في الجرايد بتلاقي ان في كلام محطوط عليه باك جراوند اصفر. هوريك حاجة دلوقتي احنا ما بقناش نستخدمها عشان دلوقتي انا اقدر اتحكم في اللون كمان. كان عندي تاج اسمه مارك. التاج اللي اسمه مارك كل مهمته في الحياة ان هو بيخليه الباك جراوند اصفر بس كده، ما بيعملش اكتر من كده في هذه الدنيا. تمام. طبعا تاج انلاين فمحتاج ان انا احط له بريك لاين عشان ينزل تحت، لان تاج الانلاين بيعمل ايه؟ الويتس بيبقى على قد الكونتنت بس، انما التاج البلوك بيبقى الويتس 100%. تمام. طيب عندي تاج اسمه سمول. تمام. تاج اسمه سمول بيعمل لي ايه في الحياة؟ بيخلي لي الخط صغير بس، بيخليه لي سمول تكست. طب ما هو اصلا الباقي كله سمول تكست، او احنا بص كده هتلاحظ الموضوع اكتر. تمام. بس طب بنستخدمه لا ليه؟ هو اصلا اول حاجه انلاين فاحط له بريك لاين. تاني حاجه ما بستخدموش عشان انا بقدر بعد كده في السي اس اس اتحكم في الفونت سايز نفسه. انا بقول لك الخلاصه بس فعليا لازم تكون عارف التاجز دي علشان لما تيجي تشوفها في موقع او في بروجكت لو نفترض ان هو معمول بطريقه قديمه تكون فاهمها. تمام. طيب عندي تاج من ضمن التاجز برضو بيعملوا لي حاجه اسمها اندرلاين. يعني ايه اندرلاين؟ هو بكتب تاج اسمه يو، لو كتبت هنا اندرلاين مثلا وده تاج انلاين فاحط له بي ار من هنا. تمام. وجيت هنا بصيت في الموقع بتاعي، صور كده الدنيا وانزل تحت هلاقي ان هو حطيت لي خط تحت. عندي برضو تاج اسمه اي ان اس.
تمام. التاج دوت اللي هو insert بيعمل ايه بالظبط؟ هو برضو زي الاندرلاين بيحط لي خط تحت الكلمة، ولكن انت في مرحلة ال HTML لازم تطبق الكلام ده كله وتكون فاهمه وفاهم التاجز بتعمل ايه، وبتمسك كده ورقة وقلم تطبق كل تاج وتفهم التاجز دي بنستخدمها في ايه. نعتبر ان دلوقتي ان احنا ما نعرفش ال CSS خالص. تمام. طيب عندي تاج من ضمن تاجز اسمه اس، تمام، وده للديليت عموما. تمام، ديليت تكست. وعندي تاج تاني زيه بالظبط اسمه ديل، ده برضو ديليت تكست. طب يعني ايه ديليت؟ انت لما تفتح اي موقع وتلاقي ان في تاج محطوط عليه شرطة زي كده، فده ممسوح، تمام، او ده رقم قديم او ده سعر قديم. تعالى هنا كل التاجز دي انلاين، فبالتالي بنحط ما بينهم ايه؟ بريك لاين عشان ينزلوا لي سطر. تمام، هاجي اطلع كده ابص ان كله نزل تحت بعض. طيب عندي تاج بقى ده مهم جدا جدا جدا، لازم تاخد بالك منه، وهما القص. يعني ايه القص؟ اللي هو قص 2 او قص 3، او في الرياضة، او لو حد بيعمل موقع مربوط بالمسائل الرياضية، فبنيجي نعمل التاج دوت. عندي تاج اسمه SUB. التاج دوت لما اجي هنا اكتب مثلا سب تكست، هلاقي ان هو بقى فوق كده، تمام، اللي هي القص. وعندي زيه بالظبط بس تاج SUB small. طيب ال SUB ده بيعمل ايه؟ بيعمل لي زي قص 2 او قص 3. يعني لو جيت هنا مثلا كتبت عندي تاج H1 جواه مثلا 65، وعايز اقول ان 65 دي قص، تمام، فهيجي جواه اكتب تاج SUB، هقول لك ده هيكون قص مثلا 4، فهاجي ابص ان ده بقى قص ليها. تمام.